كفو. لا يوقف، لا يوقف. لا اصبر، طيب وقف لي. ايش اللي لا. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map مع لحوم. كني قلت مع لحوم، لحوم هذا ايش؟ اليوم جايب لكم map مع دحوم. ال map عبارة عن 50 level، لكن في بعضها troll. بعض الليفلات راح تكون ليفلات عادية، وبعض الليفلات راح يكون فيها troll اللي هو يقول لك امش من هنا، فجأة يصير في المكان اسهل من كذا ويكون مخفي او شيء زي كذا. فراح نشوف الحين كيف ال 50 level هذه، فلا تنسون زر ال like وكود shop، لا تنسونا VSL. اغلبكم راح من الكود، فاللي حاب يدعمني اكو شاكر له. وبس خلونا نبدا. okay level 1، بسم الله. okay دحوم. okay easy easy easy. طيبين ان شاء الله. okay تحدي نخلص ال map بدون ولا طيحه. ولا طيحه ما بقايل. اوه البيبان اللي اكرهها. ولا ابي بعدين. يا ساتر. ما اوه okay والله بهدي انا، ما ابغى اطيح كثير. okay level 8، بسم الله مدان وصلنا هنا. ايه جاني lag، جاني lag. والله حتى انا. هلا ابي fatigue. فلج ارفع الضغط. قاعد اناظر فخ اللي فوق، حسبت اللي تحت طلع مشكلة والله. يعني كلنا متنا. okay easy. انا مت اللي ورا. دحوم اللي يخلص اول كم له؟ $100 من سلوم. من سلوم، حلو. easy easy. الله عليك سلوم، والله انك اسطورة. في منك اثنين بس. توني بقول لعبه المابات ال deathrun اصلا عودي عليك، هذه easy ان شاء الله. يعني قطع شكلك والله يا خوفتني. انتبه فينا على اليسار. شايفه شايفه. okay. لا يا اخي كريه ذا. بس امشي كذا. easy يا رجال. انا قاعد اناظر اوه ديب، حسبت اني بطيح والله. حسبت ان هذا كفو. لا يوقف، لا يوقف. لا اصبر، طيب وقف لي. ايش اللي لا. هذا اللي ما يوقف لي يطيح معي. اصبر وين؟ 15 هناك. okay okay واحد نط يا اخي. تراك توترني انت. okay بغيت اروح وياك. اخيرا. شو هنا؟ لا. ها؟ اوه جسمي على طول. what the heck. سويت اللي قدام. دقيقة. لا يستهبل. فوه بسرعة بسرعة بسرعة. easy. لو ما ذا هوشتك الفخ كان ميت انت الحين. اوف والله صغيرة مرة. لا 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 الله. والله دي اللي على اليمين دي الزاوية صعبة والله صعبة. بسم الله بسم الله. الله اللي بعدها المفروض هذه من فوق. والله اني غبي. ركضة واحدة سويتها. في شيء هنا يسار. فينا. اوه هذه حلو. يلا هذه شلون؟ ما بعد ما بعد تعال. واحد يلا اثنين ثلاثة. الله لا والله يعني انا في جهة وانت في جهة. ما توقعت اني بوصل يا اخي. طيب شكرا. طيرتك عديتها. اما عديتها. عديت ال level يعني. طحت. شوف الحين بتسويها انت زي. شوف يا رب اني لمست لانه ما طلع لي اخضر. شكرا سلام. والله والله غبي. ثلاثة فخين، في واحد في الجدار، بنقز هناك مرة بعيد. في فخ على اليمين. ايوه شكرا. جاني lag والله، جاني lag. هو يمشي كذا. ايه وخر. انا اقول هوش نمشي احسن. خفت اذبح مرة ما تجي. ما عليك ما له داعي اموت. يا ساتر وش ذي؟ okay ها okay. ان شاء الله توصل. okay الحمد لله. وين وصلت انا؟ الله الله، easy دحوم. جبتها. okay يا ليل كل تهويش. طفشنا من التهويش صراحة. easy. لا على بالنا بيطلع يا اخي كذا يعني. ايه اوه يعني اوصل. لا ها. بسم الله. كفو كفو يا تعزيز. حول بالكراهه. في فوق في تحت. لا تحت موت. okay اكيد. متاكد؟ نط. طيب جرب. انا رحت اجرب. انت نطيت على طول كذا ولا strafe وما ادري ايش؟ لا على طول سيدي. okay اخبارك؟ لا لا دحوم مو على كل مرة. اي ابلع. كوي تهويش. اخيرا يا شيخ. level كم؟ 29. اوه باقي ثاني. لا لازم اهوش كل واحد لحاله. yep. الله خفس راسي. صندوق بعيد. الحمد لله يا ربي لك الحمد. اما الفخ اللي قدام ما اشتغل والله من الفهاوة. okay اوه هذا ال level، بس هذا اللي فوق شكل تدخل في الفخ اللي قدام. okay هوش كل الفخوخ بعدين راح اللي قدام. ايه قاعد اموت على طول. اوه خلصتها. لا okay. اوه الحين بلكتنا الله ياخذ بليسك على اللفة. انا شلتنا في واحدة زيادة. بغى يدرعم. بسم الله الحمد لله. اوه what is this؟ بس نوصلها النهاية وننقز. ما منها فائدة كذا. لا ما يوصل، لازم هي. الله بس هذه. بسم الله. الله عليك. easy. طيب لا تدفني. طيب ايوه والله كانك دفيتني. الله الله. اي وقف صديق. دخلت في ال level اللي بعد على طول. okay الحمد لله اني وقفت. والله ما ادري شلون. الله ابغى ارجع ال cover نفسه يا شيخ. شوف اخر cover خليك عنده مرتين. ما يسمع الكلام، ما يسمع الكلام. ما يسمع. الله مرتين. yep okay بسم الله. هلا بالافخاخ. ايش الغباء دحوم؟ ولا نقص ولا شيء. ما ادري ايش كاتب. ايه ما قرأت كلامه. والله نطيت. والله انك بلكتني. الحمد لله جبتها. اوه okay نبوز واحدة يا رب. لا ما قدرت تطلع. طيب okay الحمد لله طلعت. خير. كنت توني نازل. ان شاء الله. الله اللي بقى الله 40 باقي 10 بس. وال بعيدة ذي. اوه خلني اوصف لهم. طيب انت ما بدأنا انقز، ما عندك تنقز. okay فك راسي فوق. الله عليك. اوه والله ما شفت الا وانا ناط. okay السادس بس مو واجد. اضغط السادس اطيح قبل ما اضغط اسكر راسي فوق. okay معرق. الله عليك. معرق number 2. بس شوي تحفيز يعني تقعد تصيح يعني يجيني تحفيز. easy دحوم. ولا الصعوبة ذي والله سهلة هي. توقعتك ذكي بس للاسف يعني كيف سويت ذي وهو يطم حافره. يا رجال يا رجال عساك سالم بس. اموت شوي شوي. okay اصلا عادي ما يوقف. وخر عني انت. روح اول شيء خلاص. لا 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 اضحك. روح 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 روح. بسرعة. والله ما اروح، والله ما اروح. ما يبغى الخير. يعطيك العافية. اها تحت تحت. ما في شيء تحت. مشيت. وين تنقز؟ سيدي عشان قص طرف يمين. اوه على طول اطيح. okay okay قلت تطيح يعني تطيح. بعدين ها كيف طحت انت؟ اصبر. هذا الحين 47. okay طحت تحت وذا. الله 48. يوم مشيت. هذه مبطئني. damn. هذا يعني ما يشتغل 49. ما يشتغل الاخير، ما يشتغل. easy. ووو ووو هلا بال 50. level الاخير دحوم. level الاخير. هلا بي هلا بي. لا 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 لا. شلون شلون؟ اوه لا لا تنط اخر شيء. وقف زيك صرت اخر شيء. GG okay مقفل. والله انه خوفني. طيب بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. ودحوم ايش فيه؟ map رهيب وفكرته رهيبة. فعموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. لا تنسون زر ال like عجبكم المقطع. كود ال map، كود ال map هذا هو اللي يبغى يلعب ال map، وتلقونه في ال description اللي يبغى يلعبه. وبس يعطيكم العافية، نشوفكم على خير، سلام.